يو السلام عليكم، كيفكم يا اساطير؟ معكم ديكو. في شخصيه تشوف حالها اقوى من الكل وبتهايط على اساس انها الاقوى، واشباحها بتهايط على اساس انها اقوى وما في شخص يقدر يهزمها، وبعدين يصير شيء غير متوقع وتنجلد. ومن ذول الشخصيات اللي هايطت وانجلدت، لو بدك تعرف شوف الفيديو من البدايه للنهايه. اذا اعجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك كتمام الاشتراك وبس. يلا على الفيديو. اول شخصيه معنا زيك من انمي هجوم على العمالقه. زيك كان شايف حاله اقوى شخصيه، غير ان اتباعه مثل بيرتوت. يا اخي خلاص اسم صعب النطق. ايش كان يفكر اسيا ما لما ابتكر ذي الشخصيه؟ وراينر كان يشوف زيك اقوى شخصيه، يعني هو البيك بوس تبعهم، ويظنوا انه قديش ما صارت قوه ليفاي راح يضل اضعف من زيك. ولكن يا راينر انت لساتك بازار. لك ولأمثاله. ليفاي اهدى خلي الموضوع ريلاكس، لساته بازر. كلمته انه قوي لكنه ما صدقني، ليه هيك؟ خلي الموضوع ريلاكس. زيك لما ظهر اول مره كان وسخ كثير، وزي ما احنا عارفين ليفاي عباره عن علبه ديتول، وزيك تلك الجرثومه اللي تبقى في الاخير، لان ديتول يقضي على 99.99% من الجراثيم لحسن حده بالكلب ما يستاهل. وغير هيك قتل نيكي واللي هو صاحب ليفاي، وبعدين قتل ايروين وقائد ليفاي، وليفاي يحبه كثير. وهون بلشت تتفاعل غريزة معلم الشاورما وبلش يسقل مهاراته لانه حاب يفتح محل شاورما، وراح يسميه شاورما ليفاي، وراح يكون مكون رئيسي بالطبع هو زيك. وفي مهمة استرجاع سور ماريا، راينر وبرتولتو صاروا يحكوا لي زيك في شخص قوي اسمه ليفاي وبيمكن يكون تهديد، وزيك بكل ثقة بيحكي ايزي راح اقتله. كان حاسب نفسه البيج بوس تبع مارلي، والله ليفاي راح يفشخ ويحط رجله في طيب قلبك. وراينر بيحكي مستحيل يوصل لقوة قائد زيك، ولكن متأكد يا بزر؟ متأكد يا كيس الملاكمة تبع الكل اللي يجي يجلدك؟ ليفاي جلدك. ميكاسا جلدتك. ايرين جلدك. حتى ايروين اعطاك نظره بللت بها سروالك. شو تسوي؟ وين ابولي؟ بدي ابولي. ولك ليفاي ضعيف قدامك. حسنا وقت نبلش بمشروع الشاورما. ليفاي اولا قطع الرجلين، وبعدين اليدين، وبعدين الرقبه، وبعدها اقدمك لزوجاتي لانك تعرف عندي زوجات كثير، المسؤوليه صعبه يا اخي. اللي بعده فريزا اللي معروف بامير الشر وامير ما اعرف ايش وامير الشمان، بس على الفاضي. كلنا شفناك كيف تلطشت مع عند جوكو كوفوفو وبعدين تقطع فيه نصفين وقال لك امير الشر. لا امير الزفت، لا اللقب اللي يناسبك، مو امير الشر. امير الشر كبير عليك، خليه لمدارة. المهم يرجع للارض مره اخرى وهو على شكل رجل الي، وجاب معه ابوه الدهر جاي يشتكي لتشيتشي زوجة جوكو. المهم فريزا رجع على اساس راح يشتكي من جوكو وان قوته صارت مش طبيعيه وانه اتطور وما ادري ايش، وبعدين يطلع ترانكس يقول له خلينا ننهي القتال ده خلاص. ضحك فريزر على اساس هسه حننهي القتال، ويسوي كينكيداما من فرجوا لي كلب علشان يرميها على ترانك. وبعدين ابوه يقول بدك تدمر الكوكب على اساس ان ابنه قوي. فريزر عجبه الكلام ذا وسوى حركه خلاص يلا بينا انتهى القتال وبعدين ترانكس تصدر الضربه وهجم على فريزر بالسيف، وترانكس في هاي اللحظه كان واخذ الدوره التقطيع من ليفاي، خلاه كوش اللحم متطايره. بعدها طبخوه بالعافيه وجبه جاهزه وبعدها يتكلم الاب فريزر ويقول لولا السيف لما هزمت فريزر. يا اخي ترى قطع ومسح وفرم وقدمه في وجبه وانت تقول السيف اللي هزمه؟ يعطيه ترانكس السيف وبعدين يقول فريزر ترى هزمك وما راح تغلبني، ويضرب بالسيف بكل قوته ويسد ترانكس بيد واحده. الله على الفخامه، الفخامه تجري في عروق الساينز يا صديقي. يا اب فريزر ليش هايط على اساس انك ابو امير الشر وسوى لك مهزله؟ صد السيف اللي قاتل امير الشر بيد واحده. ترانكس عطاه ضربه تقبط لبطنه، وبعدين صار يتمسكن ويسوي نفسه مسكين ويحاول يعطي رشوه لترانكس علشان يخليه عايش، ويقول له اعطيك كواكب واعطيك مجرات اعطيك اللي بدك بس خليني عايش. ولك قبل شوي كنت تقول راح تقتله وراح تسوي له ما اعرف ايش، وهلا تعيط زي الرضيع. وبطبيعه الحال ترانكس سوى طبق ثاني من ابو فريزر وقدمه للزباين اللي بعده سايتاما. الرجل ذا هم الواحد انه يلحق سوق التخفيضات، مو زيي كل همومي ايش راح اسوي في المقطع الجاي وايش راح منتجه يعني
مش عارف ايش بدي احكي. سايتاما كل الاشرار بتهايط عليه وكلهم انجلدوا. شو تتوقع؟ سلعته عامله شغل كبير. ونمر على سونيك اللي بيهايط انه اسرع شخص وما حد يقدر له، ويجي سايتاما ويعطيه لك يا سايتاما ظلمت المسكين، دمرت له مستقبل وما راح يقدر يجيب اولاد، والمسكين كسرت له اهم شيء عند الرجل. ليش سايتاما؟ ما عرفتك هيك. اكلت ابن سونيك. حتى الابطال مثل منه. شوف ذا الشايب اللي تحدى سايتاما في حجره ورا قميص قص، ضل الشايب يضرب في سايتاما الا ان صارت صلعته حمراء. على اساس انه ما بيخسر، لكن لما خسرت علق زي الكرت في السقف من قوه سايتاما. لو ذيك الضربه جاته كان راح يصير عجين المسكين. اللي بعده جارو كان بده يضرب سايتاما بوكس، ويعني اللي فكروا سايتاما حرامي على اساس ان سايتاما عنده فلوس ويعطيه سايتاما ضربة اليد الملتوية القنفذية التي تجي مع غيبوبة ويغيب عن الوعي جارو. وسايتاما يكمل تسوق بكل بساطة. وكمان جاء ذاك الفضائي اللي يقول انه اقوى شخصيه في المجره، ودخل في مضاربه مع سايتاما، ضربه ضربه اسئله للقمر وعطاه سايتاما ذاك الوجه، وبعدين وقفز سايتاما ودمر نصف القمر ورجع للارض وعطاه سايتاما ضربه ماجي ناغيري وهزمه كالعاده. والان وقت الحكمه يا عزيزي المشاهد، ما في شخص راح يهزم سايتاما ويهيا ضده على الفاضي، حتى لو جبت له جوكو. احس اني رفعت حرب على فاز دراغون بول. اللي بعده جالان اول ما طالع على اساس انه هيبه وجلد الكل، قرر يحتفل بالذهاب لاقرب حانه على اساس انه اقوى شخصيه. والله راح تجيب العيد، اقسم بالله راح تجيب العيد. المهم وكان موجود هذا الشخص اللي انتم هسه تقولوا ضعيف. جالان يلعب معاه ويحط يده على كتفه ويدخل تحت الارض، وجالان قال والله بدي العب معك لكنك انت ضعيف، وتطلع الشمس. جبت العيد يا جالان، حضرتك. هلا راح يحط رجله في طيبة قلبك. وبعدين جالان يشوف فاس تعجبه وبده يحملها وما يقدر، ولك ثقيلة عليك ذي الفاس، فاس الاساطير، ويحملها اسكانور اللي كان قبل شوي يبكي ويقول هاي تنحمل بايد واحدة يا غبي. اوه جالان قلت لك راح تجيب العيد. نكمل. ويقول جالان انك بشري شو راح تسوي؟ عمل له اسكانر مقولة اضحك للدنيا تضحك لك. ويقطع ابوه لنصفين. ايش ذي الفخامة. وبعدين يرجع جالان وبده يهايط، راح اقتلك باول شيء كامل اللي كنت محبوسه مخلياني مليوطس على اساس اسكانر راح يخاف ويطلب السماح، ويضرب جالان بكل قوته بذاك الرمح اللي معاه ويعمل له الا جرح صغير على كتفه. وبعدها اسكانر يسوي له حركة الشمس العشية. طبعا جالان خاف وصار حجر. وبس لهون راح نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا أعجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك إذا كنت ما مشترك، وشارك مع أصدقائك الفيديو لعل يكون شخصيتي المفضلة هي زيك. واشترك إذا كنت ما مشترك. كما قلت في البداية كان هنا ميدوريا، والسلام عليكم.